السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم، شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا الله يستر، اقوى مقلب الثار ان شاء الله راح يصير. باها غثني، بس انا ما انساه، انا قلت له تاذيني اذيك، بس ما يخالف. الخبطه ومساعدة الكتف اخويا، نبدأ لو ما نبدأ؟ يلا يلا، اخبط خبطتك وانا اخبط خبطتي. يا ابويا هذا مي. راح اداريك ثار. بيبسي حليب. ديري. واحلى ثار يعني. اعذرني عيني اعذرني، بس هو حلفني. لا انا حلفته. اعرفه يحب اللبن، هاي ثار لبن جبت لك. نشا. حط لي شوي. اي ليش لا؟ كازوز ما شنو. دير حبيبي دير دير. هاي سودة. والله. الله يحبك. واحلى ثائر وللصبح. راح يدبق اليوم طبعا ثائر. قاعد اليوم. والله العظيم. وتتدلع شوي، اخبط ايدي هنا. هذا النشا يصير معه كلش قوي. ليش هيك هواي؟ اخر خليه هذا غرقي. نكهة. بيس بيس. انا خبرته قبل شوية. قلت له اقعد جماعة، المهم رتبتها وقلت له اليوم عندنا تصويرين وعندنا لود ولازم نكملهن وتعبانين ولازم، خبصتها عليه. هو بين المشت وبين المارشت شوية حاسني، قلت له اريد الرامات تجيب لي اياهم. خلينا نصب كاميرات بالطرمه مالتنا ونخابر عليه ونشوفهم. نروح؟ يلا يلا. يا حميد يمه، يا حميد يمه، اهلي وعمامي يا حميد يمه، اهلي وعمامي يا حميد يمه، فدوتي فقدك يا معدل يمه، فدوتي فقدك يا معدل يمه، يا زلمة وتي عادل لك الف زلمة، يا زلمة وتي عادل لك الف زلمة، بالطق ما تخاف وراسك. يلا يلا يا معود، تعال يلا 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 الى التصوير، سوف ننزل اليوتيوب. يلا يلا يلا. دخل هاي بابا هنا، دخل. هاي بابا لازم تدخل. اهلي وعمامي يا حميد يمه، اهلي وعمامي يا حميد يمه، زلمة واعرفك يا شهم زلمة، زلمة واعرفك يا شهم زلمة، نبوك الغيرة بيك وورث من جدك، نبوك الغيرة بيك وورث من جدك، الكون بكبره كله ما يجي بقدك، الكون بكبره كله ما يجي بقدك، ما ذبني يمه الشيله ولا بني عدل الميله، ما ذبني يمه الشيله ولا بني عدل الميله، مجفوفة يرد العيلة، مجفوفة يرد العيلة، الشر خال الشر خال وانا بن اخته، الشر والله. تعال. انا سمعت صوتك. من ورا الباب. اللي يشوفه هسه. والله ما متوقعها من هنا. اياد قال. انا جاي على تصوير. لا والله. والله. اياد قال لي تعال خلينا نصور. تعال. وجاي وجاي افتح الباب. الله يحرسك يا الهيبة يا معدل وقت النيبه، الحق لو ضاع الجيبه، الحق لو ضاع الجيبه، انت الغيرة انت الغيرة انت الغيرة تمشي بدمك، انت الغيرة تمشي بدمك. هاي تشرب؟ زين شنو هذا؟ هذا العفو هذا بالفرع ولا برا؟ هذا الحرام. هو هذا حرام. هو الحرام معي. بعد بالفراوله. انتظروا مقالب جديدة بالفراوله. بالفراوله. لايك، اشتراك لعيون هذا بالفراوله. اقطع.